الدول لماذا قتل كل الرؤساء الدول والأنظمة التي ثارت عليها شعوبها في الربيع العربي باستثناء الرئيس بشار الأسد؟ يعني هذا سؤال ينبغي أن يطرح. لماذا يقتل معمر القذافي ويحرق علي عبد الله صالح ويسجن حسني مبارك ثم يسجن محمد مرسي ثم إلا الرئيس بشار الأسد يخرج بطائرة ويذهب إلى موسكو، هو وكل قيادات الصف الأول التي كانت تقود البلد سابقا من رؤساء. السلام عليكم شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، على نعمة تحرير سوريا من عمر رحمون، من عبد المسيح الشامي، من فراس شحادة، من حسام مرتضى، من هالقرطة هيدي كلها. الحمد لله على أنه سوريا بتصنع دواء صراصير اسمه هالك، فعال جدا ضد الصراصير. الحمد لله رب العالمين. ما بعرف إذا السيون عم بيصنعوا منه لحديت اللحظة، بس أنا مني عم بضحك كرمال هيك. أنا عم بضحك إنه هذا عمر رحمون إجا يكحلها، عم فقع له عينه لبشار الأسد. قال هو السؤال الذي ينبغي أن يطرح: ليش الرئيس بشار الأسد طلع بطيارة وراح على موسكو هو وقيادات الصف الأول كلهم؟ هو شو عم بيحاول يبين؟ هو هذا عمر رحمون هيك الظاهر، ما بعرف أنا هو شو قصده، بس هو لا طرح السؤال من أساسه، أنا ما بعرف. بس هو شو عم بيحاول يبين؟ إنه بشار الأسد محبوب من شعبه. طيب إذا محبوب من شعبه بيهرب بطيارة؟ طيب إذا محبوب من شعبه، هو مثل إذا هو هيك قصده عمر رحمون، بشار الأسد بيهرب وبيترك كل هالأوبة وراه؟ طيب أنا هذا اللي عم يضحكني، هو شو قصده عمر رحمون؟ ليه عم يسأل هالسؤال؟ طيب هو إذا هو عم يمدح ببشار العلوي، المديح ببشار العلوي ما بيكون إنه يهرب على روسيا، المديح إنه أنت لما رئيس بيموت بين شعبه، يعني هو محبوب من شعبه وقاتل ومات بين شعبه، هون بصير فيك تمدح فيه. بس واحد هرب هرب هرب، ترك كل شيء وراه، حتى الكوبرا، الكوبرا، الكوبرا بوسينة شعبان حية الكوبرا ما كانت عارفة، ما معها خبر. قال بيقول عم يمدح فيه، اجى ليكحل قام عمى عمر رحمون. والله العظيم يا شباب، والله العظيم انا يوم عن يوم عم بتاكد، يعني عم بيصير عندي قناعه انه هول هالقرطه هيدي هالاوبه المعارضه هون من حظ الحكومه السوريه. يعني والله العظيم الحكومه السوريه محظوظه. انا برايي نصيحه لك يا عمر رحمون، تعال خذ هال 500 دولار مني وانا بعطيك 600 دولار وما تاخذهم من حسين مرتضى. يعني بدل ما يعطيك حسين مرتضى 500 دولار بالشهر، تعال خذ مني 600 دولار وما بقى تطلع على التلفزيون، ما بقى تطلع على المنصات، ما بقى تعمل شيء. يعني بشار الأسد اللي أنت عم تمدح فيه كان مدعوم من روسيا ومن لبنان ومن العراق ومن إيران ب 40-50 مليار دولار دعمته. روحوا كلهم هون، روحوا تبخروا، ما بقى في شيء. كان مدعوم من أوباما وهيلاري كلينتون، كان مدعوم من الدنيا كلها، وآخر شيء ما انتصر. أنت شو هو السؤال اللي عم تقول مطلوب نطرحه؟ شو هو؟ أقسم بالله العظيم أنا عم بمسك لساني بالقوة لأنه اليوتيوب حاطط علي، يعني أنا كل ما أقول كلمة اليوتيوب بعت لي إنذار، بعت لي تحذير، بس أنا ما بقى فيني ضبط، والله ما بقى فيني. والله يا عمر رحمون، والله قلبي وجعني عليك. ما ضل حدا بالكرة الأرضية ما بيتمسخر عليك. خد ال 600 دولار مني وما بقى تطلع، ما بقى تحكي، خلص ما بقى تحكي، ببوس ايدك ما بقى تحكي يا عمر رحمون. والله العظيم وجعني قلبي عليك وعلى أولادك وعلى أهلك، كتر ما صرت مسخرة. ما بقى تحكي. يعني أنا لما حضرتك هلأ لما حضرته ضليت أكتر من ساعة ونص أضحك، ما بقى فيني ضبط من الضحك. ما بقى تحكي عمر رحمون، ما بقى تحكي. إذا بتحكي لك شي كلمة وبتغلط بشي كلمة تقيلة مثل ما عمل حيحو، بتلاقي حالك غرقان ببحر من المخطط. بحر بس منو مي، مي وملح، بحر كله هيك خطوط صفرة وسوداء. انتبه، كرمال $500 والله ما بتستاهل القصة. لا حول ولا قوة إلا بالله. شكرا شباب.